اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ورمضان كريم عليكم جميعا، وكل سنة وانتم طيبين. حبايبي ما تنسونيش في الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، ولايك وكومنت حلو منكم كده، كومنتات كده تشجعني ان انا اعمل لكم فيديوهات. هنا الكنكة اللي معايا دي انا بحب اسلق فيها البيض. لو مثلا بيضتين 3 4 5 بتاخد اقصى حاجة 5 بيضات. انما لو عدد كبير بسلقه في حلة ألمونيا يعني. بس الكنكة دي بخصصها لسلق البيض. هنا معايا بطاطس اهي، البطاطس دي بوريها لكم، جميلة جدا ومش يعني ما بتسودش في الزيت، ما بتتحرقش قوي في الزيت. بتطلع صفرة وجميلة واللهم صل على النبي مش مرة خالص. هي حجمها صغير قوي، انا بجيبها لسلق البطاطس. ان انا اعمل بقى مثلا بطاطس مسلوقة اللي هي خرط دي بقلاها في الزيت جميلة، او بعملها مثلا مهموكة بالزيت والثوم اللهم صل على النبي والفلفل وكده. يعني فطار سريع كده وهو رمضان خلاص قرب ان هو يعني يبقى على الابواب كده ان هو يمشي. والله واحنا مش عايزينه نمشي، وحياة يمشي ان هو يمشي والله العظيم بجد. لان احنا طول ما انتي صايمة، طول ما انت يعني بتصلي، احنا طول السنة ماشي صوم وصلاة وكل حاجة. بس الشهر ده بتحس ان انتي راحة نفسية فيه، الصلاة والعبادة والقرآن والصوم والأذكار بقى والاستغفار. ومتنسونيش بقى في دعوة حلوة منكم ولكم بالمثل. انا هنا حطيت البطاطس على النار، انا بحب احط شوية خل لو شوية صغيرين في المية، لان المية من كتر ما هي بتغلي على النار بتسود الحلة. اي حلة معاكي بقى بتزرق منك بتلاقي لونها غامق كده، فالخل ده بيمنع اي زرقان في الحلل خالص. سواء بتسلقوا بيض او بتسلقوا بطاطس، حط بس شوية مية، شوية خل، وانت مش هتلاقي اي زرقان خالص. وهنا هو غسلت الرز معاكم. هنا الرز ده متنقي، بس ايه في بعض اللي بيبقى زي الشعر ده بشيله وبغسله معاكم كويس قوي. وهنا حطيت حلة على النار علشان اعمل فيها الشعرية، اكلة سريعة كده ومنجزة. والله انا شغالة قبل الفطار بساعة بالظبط. انا بوريكم ده اللي معايا. كان معايا هنا لبن 1.5 كيلو. ده لبن جماسي، كيلو ب25 عندنا. الجماسة ب25 والبقاري ب18، وفي ناس بتبيعه ب20 والله. وهنا بقى خلاص حطيت الشعرية تتحمر معايا في النار اهي. بوريها لكم، لازم لونها يبقى مصفر كده، ما تغمقوهاش قوي ولا تفتحوها قوي عشان تديكم طعم حلو في الرز. وهنا يا حبايبي بصوا، عايزه اقول لكم على قد ما اللي في بيتكم موجود امشوا عليه. لو مفيش خالص امشوا عليه برضك. انتوا متعرفوش بكره في ايه، والدنيا غاليه يعني، الحاجه في الطالع مش في النازل. يعني على قد ما جوزك يديكي 100 امشي ب50، وعيني 50. لا قدر الله انت تتعبي، جوزك يتعب، لا قدر الله. ربنا يحفظنا ويحفظكم يا رب. عيل من عيالك يتعب تلاقي الجنيه. وزي ما بيقولوا القرش الابيض بينفع في اليوم الاسود. ربنا ما يجيبش اي حاجه وحشه يا رب.
واحفظنا جميعا. هنا جبت كم حباية طماطم، تقريبا 2، وحباية خيار كده، ونص قرن فلفل، وقرن فلفل حامي، وبصلاية كده. وقلت اعمل شوية سلطة معاكم وانا بتكلم معاكم. حبايبي البنات اللي لسه متجوزة جديد، إيه، دايما الأمهات تقول لا تقول لأولادها: حافظي على بيتك، ما تطلعيش سرك بره، ما تصاحبش جارتك. يعني جارتك دي صباح الخير يا جاري، انت في حالك وانا في حالي. بجد والله، لان انا قعدنا في ايام ما يعلم بها الا ربنا بصراحة يعني. هنا قطعت السلطة معاكم اهو. الجار دلوقتي ما بقاش ماشي، مش كل صابعك مش زي بعضها ماشي، بس إيه حرص ولا تخون، يعني فاهماني. اقفلي على نفسك، ما تحاولي ان انت ما تطلبيش حاجه من حد، ما تجيبيش حاجه من حد. لو والدتك موجوده ربنا يخليها لك، هي ممكن تسد مكان الدنيا كلها. لو اختك ماشي، انما بعد كده لا. جارتك لا، اقفلي عليكي، ما تدخليش بيتك حد، ما تكشفيش بيتك لحد، ولا ت... تطلعي اسرارك لجارتك، لان هي اول واحده هتكشف سرك. انت ذات نفسك ما قدرتيش تصوني سرك وتحافظي على سرك، هي هتحافظ عليه؟ لا طبعا. وعلموا بناتكم ان الصحيان بدري في فايدة كبيرة قوي، وان انت تخلصي بدري، يعني تخلصي حاجتك اللي وراكي اوام اوام. هتلاقيكي يعني منجزة حاجتك وخلاص. مبقعدتش لاقية مثلا حاجة تعمليها. اقعدي اقرأي في القرآن شوية، صلي، اذكري ربنا. لسانك ده بالذكر على طول، وبالصلاة على سيدنا محمد. وطبعا ادعي لشهدائنا في فلسطين وفي كل الدول العربية، ان ربنا يرحمهم يا رب، ويجعلهم مع الشهداء والصديقين والانبياء، ويصبر اهليهم. وتقريبا هم بياخدوا بحقهم دلوقتي، بياخدوا بطارهم، فحقهم بيرجع لهم، والحمد لله ربنا ما بيضيعش تعب حد، ولا بيضيع اي مجهود لحد. وتعبهم راح، واولادهم راحوا، واطفالهم راحوا، وربنا يرحمهم يا رب، ويجعل مسواهم الجنة، ويرحم امواتنا واموات المسلمين اجمعين. متنسانش طبعا في دعوة حلوة منكم، ولكم بالمثل. هنا اني قطعت السلطة، بحب احط عليها قوي لو فيه خس موجود معاكي ماشي، مفيش خلاص. لو مفيش خيار، قطعي الفلفل وخلاص، وعليه مثلا بصلة. لو مفيش فلفل، قطعي حباية طماطم، الموجود في بيتك مشي بيه. وبقولك ايه، صبرك على نفسك ولا صبر الناس عليكي. الموجود في بيتك مشي بيه. ما تقولش يا جار اديني حباية طماطم، يا سلفتي اديني مش عارف ايه، لا طبعا. اقفلي بابك على نفسك. لو لقمة عيش في بيتك، صدقيني احسن من 100 مرة ان انت تطلبي حاجة من حد. انا عامة مفيش فيا يعني الكلام ده خالص، ان انا عمري ما طلبت حاجة من حد. وبدعي ربنا دايما ان انا ادي ما اخدش من حد يعني. فيجعلنا كلنا كده دايما يا رب، وما نتحوجش لحد. هنا قشرت البطاطس، نزلت نصها في الزيت. لازم يا بنات الزيت يكون سخن كده وكتير، او الزيت الموجود عندك اقلبيه. اهم حاجة ما يكونش لا فيه ريحة سمك ولا فراخ ولا زفر. هنا قشرت البيض اهو. ما تنسونيش حبايبي في الاشتراك وتفعيل الجرس، عشان يوصلكم مني كل جديد.
ولايك وكومنتات حلوة منكم كده عشان تشجعني. اكتبوا لي في الكومنتات يا بنات، انتوا طبختوا ايه النهارده؟ يعني عملتوا فطار ايه، عملتوا سحور ايه، عشان نغش من بعض. وهنا بنزل بالباقي بالبطاطس. كنت سبت شوية بطاطس كده على جنب، ما حمرتهمش عشان خاطر البنوتة اللي معايا. هنا انا غيرت نظام المطبخ. جبت البوتاجاز من تحت الشباك ده، وحطيته في الحيطة كده. يعني قلت كده احسن يعني واروق ليا، ووسع ليا المطبخ جدا. هنا بنتي كانت بتكلمني، انا مش فاهمه لغه كلامها، بس دايما يعني ايه، اناقشها في مواضيع. يعني بقولك الاطفال عقلهم بيستوعب اي حاجه وبيركزوا في اي حاجه، فبناقشها في كلام، بتكلم معاها في حاجات. كنت بضحك وبهزر معاها وانا واقفه بطبخ. مش عارفه يا جماعه، البرد مش راضي يطلع من عندنا ليه؟ والله هو البرد كده ابدا ما مسك بيت عمره ما هيسيبه، الا لما ايه، ما يلف على كل واحد شويه. وهنا حمرت البيض وطلعته. ما بحبش احمر البيض قوي ولا اقرص عليه في التحمير، علشان يعني ايه، ما يتبهدلش مني، او لان احنا بنحبه كده اصفر وحلو. وانا البطاطس اتحمرت معايا، كنت برش عليها رشة ملح، هي والبيض. والبيض اللي رشيت عليه فلفل اسمر. والبطاطس شوية كمون وشوية كزبرة. وهنا نزلت بالسلطة. احنا بنحب السلطة على الأكل عموما. في سلطة ماشي، مفيش خلاص. ارضي باللي ربنا قسمهولك، وارضي بالموجود، هتلاقي عندك الخير كتير وزيادة. صدقيني، احمدي ربنا على النعمة اللي معاكي، غيرك مش لاقيها. وانا خلاص غرفت الرز. احنا بنحب ناكل الرز كده سخن، يعني يدفينا كده في الجو البرد اللي احنا فيه ده. ما انا مش عارفة البرد سايب الايام العادية وماسك رمضان، من اول رمضان هو برد. هنا والله كان عندي جوافة، بس ايه، انا جوزي طلب مني ان انا اعمل له كوباية ليمون. عملتها له وجبت مخلل معايا اهو، جزر بقى على لفت على ليمون. كنت شارية من بره والله، مش بعمله في البيت، كنت شارية من بره. بشتري كده يعني ايه، بالطلب على قد كده، وما يخلص برجع اجيب تاني. زهقنا كل يوم عصير جوافة، لا اللي هو العصير الاكياس. برتقان بقى، لا مانجا، لا مش عارف ايه. فقال لي اعملي كوبايه ميه بليمون، كانت نفسه رايحه لها يعني، قلت له حاضر. عملت له كوبايه ميه بليمون وجهزت الفطار. وهنا بقول لكم ان احنا رايحين نفطر. هنا كنت خلاص فطرنا. وامي يعني، امي من على الاكل على طول، من على الفطار، من على الغدا، من على العشاء. اعملي إيه، اغسلي المواعين على طول اول باول، امسحي بوتاجازك، امسحي الرخام. اه انا بوريكم هنا يا بنات ان هم اللي هم ال 400 جنيه اللي جايين لي على التموين، جبت بيهم 5 اكياس شاي زي ما انتوا شايفينهم كده. 5 والله بس. و4 اكياس سكر اهو. السكر ده اللي هو الوطنية. 800 جرام، مش كيلو كامل. و3 ازايز من الزيت، انا بوريهم لكم اهو. كان جوزي كل شويه يستعجلني في الشاي، وانا اقول له بصور الزيت. بصور الزيت. قولوا لي يا بنات، علبه البسكوت دي هي بصراحه فضت. بص، نزلنا عليها انا وجوزي وبنتي. وبصراحه بنتي كلت كتير منها بألف هنا طبعا، لكل اللي كل من حاجه دخلت بيتي. قولوا لي يا بنات، انتوا جالكوا كده ولا اكتر ولا اقل؟ انا بصراحه انا حاسه ان بتاع التموين ضحك عليا.
هنا معايا بنتي حابة تساعدني، أنا باحب أوقّفها جنبي. طبعًا هي بتحب تقف جنبي هي لوحدها، بس أنا باحب أوقّفها جنبي في حاجة زي كده، تبُص عليَّ وأنا باغسل المواعين، بانضّف الحتة، ماسكة المقاشة إزاي، باكنس إزاي، بامسح إزاي. وأنا باقوم من النوم مثلًا باروّق السرير، ب باخلّيها واقفة كده جنب منّي وباقول لها أنا باعمل كذا وباعمل كذا. طبعًا باقعد أتكلّم معاها وباتناقش معاها في حاجة البيت اللي أنا باعملها، علشان تطلع سِت جدعة ونضيفة وشاطرة. وهي والله نضيفة وشاطرة، ما بتحبش أي ورق على الأرض، ما بتحبش أي حاجة مش مترتبة في مكانها. ما شاء الله عليها يعني، ربنا يخليها لي ويحميها يا رب. هنا بُصّي أنا باقول لِك قومي اغسلي المواعين أول بأول عشان تلاقي كل حاجة وراكِ فُلّة، شمعة منوّرة زي ما بيقولوا. غسلت المواعين كلها، ما تنسونيش بقى في الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، ولايك وكومنتات حلوة منكم كده. واكتبوا لي في التعليقات أنتم جالكم ال400 جنيه قد إيه، عشان حاسة إن هو ضحك عليَّ بصراحة. كانوا بيقولوا في جبنة، في مكرونة، في رز، ما جابليش كل ده والله. هو الحاجات اللي أنا وريتها لكم دي اللي جات لي. علبة البسكوت دي طعمها جميل أوي يا بنات، جميلة، وجميلة أكتر بالشاي أو في نسكافيه بقى يا سلام. ما تكسليش عن مواعينك، اغسلي حاجتك أول بأول عشان تبقي رايقة كده. وراكِ حاجة تعمليها تانية، وراكِ أي حاجة، وراكِ مشوار، وراكِ عيال بتذاكري له، تبقي مخلّصة كل اللي وراكِ وهنا خلاص خلّصت. والله أنا كنت تعبت جدًا، خلاص خلصت كل اللي ورايا، والسلام عليكم ورحمة الله.